اخواني اخواتي في الله، كيف دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وانتم كتشاهدوا هذا لا فيديو. في هذه القناه ان شاء الله ما غنتعلموش شي حاجه اللي نقدر تكون غير نظريه، ولكن خصها تكون تطبيقيه. اغلبيه القنوات في اليوتيوب كيطبقوا الشق النظري، يعني كتبقى غير كيعطوك يعني واحد لا، خصك انت تتعلم كيفاش تطبق، يعني اي حاجه كيفاش تطبقها انت او انت. اذا باش تتعلم اللغه الفرنسيه ماشي ديريكتومون غتجي وتقول تعرف راسك، لا. يعني داك التعريف ديال النفس ديالك راه ضروري، فيها فوكابولير، فيها فيربات، فيها يعني خصك انت فيها اسئله، يعني خصك تعرف اولا قبل كيفاش تكون جمل، كيفاش بزاف د الحوايج عاد تمر كيفاش تعرف على راسك. نبداو باول حاجه اللي خصك كيفاش تكون جمله باللغه الفرنسيه. هذه هي أهم نقطة، كيفية تكوين جمل باللغة الفرنسية. أول حاجة باش كنعرفوا على الجملة، حنا بغينا نكونوا جملة. الجملة في اللغة الفرنسية كتبتدأ أولا بالفاعل. كنقولوا مثلا، نعطيكم مثلا جملة، مثلا نقولوا علي يشاهد التلفاز. اول حاجه اش كتلاحظوا؟ الجمله شنو فيها؟ الجمله فيها شكون اللي كيشاهد التلفاز؟ شكون؟ علي. يعني اش غنسميوه؟ فاعل. يعني في الفرنسيه اش غنسميوه؟ سوجي، كيتسمى سوجي. برافو. علي اش كيدير؟ يعني الفعل اللي كيديرو علي اش باش كيقوم؟ علي يشاهد. اذا يشاهد اش غنعتبروه؟ فعل، والفعل في الفرنسية كنقولوا ليه فيرب. علاش كيشاهد؟ هاد الجمله الا حبسنا عندها هنا راه ما غنتفهموا فيها حتى حاجه. الجمله باش تعطي المعنى ديالها خاص يكون مفعول به، او لو كنسموه بالفرنسيه نقولوا العربيه هنا مفعول به. علي يشاهد التلفاز. اذا هاد التلفاز اش نعتبروه في الفرنسيه؟ كومبليمون. كومبليمون. تسمحوا لي. اذا الا بغينا نترجموا هاد الجمله، بغينا نترجموها من العربيه للفرنسيه، شنو غنديروا؟ يعني واش غنديروا؟ شو يشاهدوا؟ يعني يشاهدوا بالفرنسيه شنقولوا لها؟ لا، يعني ما غنبداوش بيشاهدوا، باش غنبداو بالفاعل. برافو عليكم. اذا نقولوا علي علي اش؟ علي اش كدير؟ يشاهد، فعل شاهد. يعني يشاهد اش؟ فاش مصرف هذا الفعل؟ مازال غنهضروا على التصريفات ديال الفيرب ديال في اللغه الفرنسيه. يشاهد فاش؟ في الحاضر. يعني علي دابا كيشاهد. يشاهد غوغارد. غوغارد. غوغارد اش؟ كيشاهد اش؟ كيشاهد التلفاز. تلفاز مذكر ولا مؤنث؟ يعني اش نقولوا؟ لا ولا مؤنث؟ برافو عليكم. اذا غنديروا لا تي لي فيزيون. لا تيليفزيون. برافو. اذا اين هو السوجي؟ هذا شي يتسمى هنا سوجي. سوجي هذا الفيرب، وهذا كيتسمى الكومبليمون. كومبليمون. برافو. اذا كيتسمى هذاك الكومبليمون. انا هضر لكم باختصار على الفيرب، على السوجي عفوا، وعلى الفيرب وعلى الكومبليمون باختصار. انه كنعرفوا ان السوجي نقدروا حنا ما نلقاوش هنا هي اسم، يعني كيتسمى هذا النو، كيتسمى نون بروبر. نون بروبر لحقاش هذا الاسم. مثلا كون لقينا مثلا لو غارسون ما يتسماش نون بروبر، يتسمى نون كومون. بلا ما نطول لكم في هذه المعلومات بزاف، غادي نشرح لكم ان شاء الله في الفيديوهات القادمه. المهم اللي خاصكم تعرفوا بان هذا السوجي نقدر نعوضوه بضمائر.
الضمائر اللي كنعرفوا مثلا في العربيه كنقولوا انا، انت، هي الى غير ذلك. في الفرنسيه كنقولوا ضمائر، يعني كتسمى برونون، فيرب، سون، برونون بيرسون كتسمى بالضمائر منفصله. اذا هاد الضمائر المنفصله شنو هي جو يعني انا، تو، انت، كنقولوا انت اولا انتي بجوج، كتعود عليهم بجوج. جو، تو، ال هو، ال ف، تسمحلي عفوا مازال موصلناش، هي نو اش كنقصدو بها، نو، نقصدو بها انتم، انتن. كنمرو واش بقات لينا، ال على fin اس. سمحلي بغيت نكتب المهم كتب الياء، هم و ال اللي هما هن. اذا كنقولوا جو انا، تو انت، انتي، ال هو، ال هي، نو نحن كاملين، فو انتم، انتن، انتن، ال على فا اس هم، يعني هو الجمع ديالهم هم، و ال هن. اذا مثلا هاد التصريف الا بغينا نطبقوا مثلا شي ضمير، مثلا علي، واش انا؟ لا. واش انت؟ لا. واش هو؟ نعم، علي راه كنهضروا عليه هو. اذا عوض نكتبوا علي نكتبوا ال regarde la télévision. برافو. حتى هنايا كنتمنى تكونوا فهمتوا هادشي. اللي مازال ما فهمش شي حاجه في هادشي يحاول يوقف الفيديو وحتى يفهمها مزيان باش نمر لنقطه اخرى يكون فاهم النقط السابقه. اذا ال غوغا هنا درت لكم باختصار على السوجي كيفاش نقدروا نديروا ضمير. الاشياء الاخرى مازال نشرح لكم قدام ان شاء الله. نمروا الفيرب ملي كنهضروا على الفيرب راه يعني حركه، والحركه يعني ما تابعش، يعني تقدر تكون في الحاضر كنهضروا عليه، نقدروا نهضروا عليه في الماضي، نقدروا نهضروا عليه في المستقبل. برافو. غير في اللغه العربيه الفصحى كنقولوا الافعال كنهضروا عليهم في الحاضر وفي المستقبل وفي الماضي. اذا عندنا شحال من زمان قلنا، عندنا الزمن الاول بريزون، باسي نهضروا على الباسي، الماضي بريزون. كنتمنى تكتبوا هادشي في الدفتر عندكم باش يبقى محتفظين به. فيوتور، برافو. باسي، بريزون، فيوتور. هاد الازمنه بثلاثه راهم كل زمان وعنده الازمنه. مازال غنهضر لكم في فيديوهات جايه ان شاء الله. حنا غاديين بالتسلسل، يعني كل حاجه حتى تجي النوبه ديالها. بريزون في الازمنه ديالو، والباسي في الازمنه ديالو، والفيوتور في الازمنه ديالو. ولكن حنا غادي نهضروا يعني شنو الازمنه في كل حاجه اللي ما كيركزوا عليها بزاف، اللي كيهضروا عليها بزاف. نهضروا على باسي. الباسي كيكون فيه اللي كنهضروا فيه بزاف هو الباسي كومبوزي. باسي كومبوزي، الماضي المركب. الماضي المركب هي اللي كتلقى فيه واحد الفعل مساعد وحده فيرب.
مصرف. البريزون كنهضروا عليه على البريزون دو لانديكاتيف. الفوتور كنهضروا على الفوتور سامبل، يعني البسيط. مزيان. الا جيت نهضر لكم على بغيت نستخدم انا الباسي كومبوزي، يعني في هاد الجمله نيت شنو نقول؟ عالي ما كيتغيرش لنا الفاعل عفوا، يعني اش غنديروا الفيرب ولا يتغير. اذا الفيرب بغينا نغيرو نديرو في الباسي كومبوزي اش كنديرو ليه؟ اذا غنشرح لكم. عندنا الفيرب، غنشرح لكم باختصار. الفيرب regarde، regarder هكاك. regarder اذا غنصرفوه مع كيتصرف ملي كيكون عندنا الفيرب كيتصرف عندك جوج تصريفات في الباسي كومبوزي. كيتصرف مع اما افوار اما اتر، اما افوار اما اتر، اما افوار اما اتر. غنقول لكم شنو هو افوار شنو هو اتر. اتر غنهضروا عليه. اتر هو جو سوي، tu y es, les et les ne sont. لحد الان راه مازال غادي نغير بالتدريج. انا كنشرح لكم هذا الشيء يحطاش داخل لكم في هذا الفيرب. nous sommes vous êtes elles sont elles sont. المهم من بعد غنشرح لكم ان هذا الفيرب ما غنصرفوش مع اتر، غنصرفوه مع افوار. برافو، غنصرفوه مع افوار. افوار هو هذا لو فيرب افوار. دائما هذوك الضمائر كيبقاو هما. غير هنا ملي كنقول جو كنقول جي، لحقاش اطلق لينا مع الفويال تكون عندك مثلا جو و اي. واش تقدر تكون هاد جو اي؟ اذا لا، حيناش هذا فويال وهذا فويال. اذا ما كيتلاقى كنتخليو على الاول كنديرو ابوستروف كتولي جي. جي tu y a elle là nous avons vous avez elles ont اذا هاد غوغاردي غنصرفوه مع لو فيرب افوار. من بعد غنقول لكم علاش. اذا لو فيرب غوغاردي غنصرفوه هنا مع افوار. اذا ملي كتقول عالي اش؟ واش قلنا الضمير جو ولا تو ولا ال؟ برافو ال. اذا ال فيها افوار شنو هو؟ كتبوا هادشي في الباسي كومبوزي. باسي كومبوزي عالي الملاحظه ان الفيرب ملي كنكون صافو في الباسي كومبوزي الا كان غوغاردي ديما داك الاخر ديالو كنديرو اكسون. اكسون يعني هنا شنو غنديرو؟ غاردي بروميير غرو يكون اكسون، وهاد كتختلف على حسب السوجي اللي عندك هنا. لحقاش عندنا عالي ال درنا معاه هاد فيرب افوار و اتر نقول لكم علاش من بعد في الفيديو الجاي ان شاء الله ولا الفيديو اللي بعده. المهم بقاو متابعين المراحل نقول لكم علاش درتو مع ال مع افوار ماشي مع اتر. اذا اغوغاردي لا تيليفزيون. لا تيليفزيون
اخضر. صراحه وريتكم باختصار باسي كومبوزي، دابا نوريكم الحاضر بريزون. قلنا عالي. عالي يعني الجمله عطيتكم ان اصلا في الفيرو. عالي regarde la télévision. Vision la télévision. نهضروا على الفيتور. الفيتور كنديرو يعني عندنا عالي regardera. مازال غنشرح لكم هادشي مزيان. انا ما كملتش هنايا ولكن لا تلفزيون لما نكملها. المهم كان هذا هو الفيديو ديال اليوم. كنتمنى تكونوا فهمتوا كيفاش كنكونوا الجمله في اللغه الفرنسيه، حاولت انني نشرح لكم واحد الجزء اللي هو بسيط ولكن في راه فوق 50%، يعني راه نقول 80%. يعني الا فهمتي هذا الشيء اكيد غادي تفهم اللي جاي ان شاء الله. كنتمنى تكونوا فهمتوه وبالتوفيق ان شاء الله. وما تنسوش ما تبخلوش عليا باللايك وباشتراك في القناه الا كنتي اول مره كتشوف هذه القناه، وبغيتيها تزيد لقدام لحقاش يعني شي حاجه كتكون نابعه من القلب، ماشي بحال يعني كيكون عندك واحد المجهود، كتكون اولا دير واحد المجهود من القلب ديالك، يعني ماشي كتحاول تشرح بابسط الطرق. اذا ما تنساوش تابوناو معايا في القناه، وبالتوفيق ان شاء الله في الفيديو القادم. الى اللقاء.